يلا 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 ما شاء الله تبارك الرحمن ما شاء الله. يلا يا شباب، لا يا شباب يلا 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 تفضلوا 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 تفضلوا. اي حساب انا محول المطعم 5000. باقي 500 حق التأمين. حتى على الصحن تبون تأمين 500. يلا يديك عطى 500 تأمين حق الصحن عطى. يلا يلا توكل على الله. يلا يا جماعة يلا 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 يلا. شوف يا زجران ترك غالي يا بعد عمري، وذي مو بحقك، ذي مو بحقك، والله ما توقعت. ذي مو بحقك. انت حقك يا طويل العمر والسلامة لو اذبح 10 قعدان. والله انت غالي علينا بعد عمرك. واسمح لنا بس زعلتوني. لا لا سمعنا على القصور اخوي زجران. واسمح لنا على اللي صار قبل شوي. ترى دخولي ما اعطيني وجه ومسحن بيضتوها. لا. وثاني شيء ما عجبتني الصورة. لا خلاص ابشر ابشر بكيكه توصل لك لباب بيتكم عليها صورتك وانت لابس بشت. والله تبشر بالخير. تحيه لاخوي زجران. افتح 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 افتح. يستاهل اخوي زجران. قصين عليه قصين عليه. نضحك وياك نضحك. مسكه عمي ابو علي مسكه. قصيتوا عليه يعني ما تدري انت ابو علي. دراني عنكم اثر مكيده في مسكين ولد عمي. لا كذا